بسم الله الرحمن الرحيم. في اليوم الثامن للعدوان على قطاع غزة تقوم طواقم جمعية خدمة بالعمل على توفير السلال الغذائية لتوزيعها على الأسر المتضررة والنازحة. حوالي 200 سلة غذائية هذه سوف تصل للأسر بإذن الله اليوم لنقوم بتوفير الطعام اللازم. أحبائنا في كل مكان ومتبرعي مؤسسة خدمة قطاع غزة يعاني حالة إنسانية كارثية حقيقة. الآن نتحدث عن أكثر من 1,000,000 نازح نزحوا إلى المحافظة الجنوبية في قطاع غزة، هم بأمس الحاجة إلى دعمكم. القطاع الصحي يحتاج لتوفير الأدوية والمستلزمات الطبية قدر المستطاع بدل الإيجار للأسر التي فقدت منازلها. هذه هو احتياجات هذه المرحلة، المياه للأسر النازحة في المخيمات. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لكم ما تبرعتموه. نطلب منكم أمرين: الأمر الأول الدعاء، والأمر الثاني أن تقدموا ما تستطيعوا يا أهل الخير، يا أهل الإحسان، يا